يا الله إلهي إليك أبكر عطشت إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتاي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه ابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعادة أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في ناموس الرب إرادته يلهج نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيح قائلين لنقطع
أطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم، والرب يستهزئ بهم، حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجزه يرجفهم. أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه، لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي: أنت ابني وأنا اليوم ولدت، سلني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض، لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا، تأدبوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية، هللوا له برعدة، الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقض غضبه بسرعة. طوبى لجميع المتكلين عليه. هللويا. يا رب، لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي: ليس له خلاص بإله. أنت يا رب، أنت هو ناصري، مجدي ورافع راسي. بصوتي إلى الرب صرخت، فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت، لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص، وعلى شعبه بركته. استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي إذ صرخت إليه: اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر
وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي، اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرسله الرم، أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترس المسرة كللتنا. هللويا. يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونج نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره
ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي. الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما. لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها. من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم، وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة، واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا. شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين، الآن أقوم يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة
مجربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف، وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك؟ السالك بلا عيب في الطريق، والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا، ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به، ولا يعطي فضته بالربا، ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباد. هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه، وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي.
الرب هو نصيب مراسي وكأسي، أنت الذي ترد إلي مراسي. هبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن مراسي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي تقدمت، فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. بمجد الله، والفلك يخبر بعمل يديه، يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام، لا تسمع أصواتهم في كل الأرض. خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم، جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره، يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال، فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد، خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا، شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة
وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي، عليك توكلت فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بأعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجلي صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتسب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا، أحزان قلبي قد كسرت. أخرجني من شدائدي، انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي فإنهم قد نصروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائدي. هللويا.
حسن حياتي مما أجزى. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا، إن يحاربني جيشون فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي، سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلتي ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك، قل لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب لأن نفسي عطشت إليك، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك
لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. يتراءف الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليخجل طالبو نفسي وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محبو خلاصك. فليتعظم الرام، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان،
سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلم.